إن النظر في المرآة عند الأنثى أمرا طبيعيا للغاية لما يعطيها من إعجاب بأنوثتها وشكل جسدها بالكامل، ولكن كثرة النظر في المرآة وعندما يصبح شغفا يرضي غرورها أو يحولها إلى شخصية غير طبيعية، وهنا يكمن الخطر. ففي هذه المرحلة تنتقل من الشيء الطبيعي إلى الزائد عن الحد أو الشاذ وغير المرغوب فيه، يصل إلى درجة المكروه. ولكن أين الخطر في ذلك؟ وما هي المخاطر التي تحدث لنا حينما نطيل النظر إلى المرآة ليلا؟ ما هي حقيقة تحذير رسول الله صلى الله عليه وسلم من النظر في المرآة ليلا؟ وكيف يمكن أن يعرضنا النظر للمرآة ليلا للخطر الشديد؟ وما هو قول جمهور العلماء والفقهاء وعلماء النفس أيضا في تلك المسألة؟ وهل هي حقيقة علمية أم خرافات؟ تابعوا معنا هذا الفيديو والموضوع المثير من قناة كل جديد حول العالم، وأرجو الله أن يحوز إعجابكم إن شاء الله. يحذر الأطباء من إطالة النظر بالمرآة مخافة أن يكون مرض نفسي يطلقون عليه اضطراب شعور الجسد. فالمرآة بلا شك أمر مهم جدا للنساء حتى ترى مقدار جمالها، وكثير من النساء تعتبرها رفيقة لها أينما ذهبت، حتى أن الغالبية العظمى من النساء لا تفارق المرآة حقيبتها، فهي الوسيلة الوحيدة التي تطمئن المرأة على شكلها ومظهرها الخارجي، مما يعطيها الثقة بشكل عام. لقد قال علماء الدين عن تحذير رسول الله صلى الله عليه وسلم من النظر إلى المرآة ليلا: من أراد أن ينظر فيها للضرورة أن يذكر اسم الله سبحانه وتعالى فيقول: بسم الله، اللهم حسن خلقي كما حسنت خلقي، وحرم وجهي على النار. وقد قال ابن القيم رحمه الله في كتابه زاد المعاد عن ابن ماسويه من كتاب المحاذير في باب الطب والكلام منقول عنه: من أكل البصل 40 يوما وكلف فلا يلومن إلا نفسه، ومن نظر في المرآة ليلا فأصابه لقوة أو أصابه داء فلا يلومن إلا نفسه. واللقوة هي عبارة عن شلل نصفي يصيب الجزء الأيسر أو الجزء الأيمن من الوجه، ويحدث نتيجة شلل العصب الوجهي، وذلك لأن النظر بكثرة في المرآة ليلا يؤدي إلى حالات مس وحالات عشق وحب من الجن للإنسان. ويفضل عدم النظر بكثرة إلى المرآة عموما وليس ليلا فقط، لأنه يعرض للإصابة بالأمراض الروحية. وطبقا لعلماء النفس إطالة النظر في المرآة لا تسبب المس الجني أو الجنون، فماذا تسبب إذن وأين الخطر؟ إن النظر إلى المرآة لعدة ثواني أو دقائق هو شيء طبيعي للغاية، ولكن يحذر الأطباء من إطالة النظر بالمرآة مخافة أن يكون مرض نفسي يطلقون عليه اضطراب شعور الجسد. والأغرب أن بعض الأطباء في الباراسيكولوجي يؤكدون أن المرايا لها ذاكرة خاصة، وأنها ممكن أن تحتفظ في ذاكرتها بالطاقة الإيجابية أو السلبية، وبعد ذلك تقوم ببثها مرة أخرى لمن يقف أمامها فترات طويلة. أي أن المرايا أو المرآة التي يحدث أمامها أمور جيدة تبعث طاقة إيجابية، بمعنى أنها تبث لك كل ما كنت تشعر به طوال فترة نظرك إليها. أما لو حدث أمامها أمور سيئة فترسل إليك طاقة سلبية. لذلك ينصح علماء النفس أن لا ننظر إلى المرآة إلا لو كانت حالتنا المزاجية جيدة، ولا ننظر إليها وقت حالتنا النفسية والمزاجية السيئة. أما بالنسبة لمرض اضطراب شعور الجسد الذي سبق وذكرناه، فهو الذي تسببه المرآة من كثرة النظر إليها من البشر، فهو نوع من أنواع اضطراب الوسواس القهري الذي يعاني فيه الشخص من نقص أو عيب في شكله، يدفعه بأن يطيل النظر في المرآة للبحث عن هذا العيب أو البحث عن طريقة معينة لإخفائه. ومهما نظر الإنسان المصاب بهذا المرض إلى المرآة يجد نفسه معيبا، ويجعله يصرخ من داخله أنه معيبا أو مشوها،
ويدفعه لمقارنة نفسه بغيره دائما. وأخيرا لنا في رسول الله صلى الله عليه وسلم الأسوة الحسنة في اتباع تعاليمه وسننه والبعد عما نهى عنه لما فيه من أضرار على الإنسان، ولذلك علينا بالتسمية قبل أي شيء للمباركة وطرد الطاقة السلبية من الجسم، وأيضا أن نقول أو نذكر كما ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم، وذلك حينما ننظر إلى المرآة ونقول كما قال: بسم الله اللهم حسن خلقي كما حسنت خلقي وحرم وجهي على النار. كان هذا الموضوع من الموضوعات الهامة جدا للإنسان، وهو النظر إلى المرآة ليلا وخطورته على البشر، ورأي رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا الموضوع، وأيضا رأي الفقهاء والعلماء وعلماء النفس أيضا في هذه المسألة. أرجو أن يكون الفيديو أفاد حضراتكم بمعلومة، وإن شاء الله نلتقي في فيديوهات قادمة بإذن الله. أترككم جميعا في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا على المشاهدة، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.